بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 يا رحمن يا رحيم يا رب. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله. الله هرفية ما شاء الله. الجليل يكون أحسن أحسن ما شاء الله. هرفية ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله الله يزيدك الله يزيدك ما شاء الله عليك. فأما اليتيم فلا تقهر الله صوتك جميل ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر. الله الله وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله يزيدك الله يزيدك. الله الله ما شاء الله عليك. الله الله يطول ما شاء عمرك. الله.